كل الدكاترة قالوا خير، ما عندهاش ولا أي حاجة ولا حتى محتاجة لدواء. ما احنا عارفين شهر مارس والهواء، شوية برد ما يستهلوش، والسن برضو ما تنساهوش. أول مرة أشوف حبيبتي بتتوجع وبتتلوي، وأنا عارف أمي ما تشتكيش غير من الجوي. عجزت ياما، عجزت ياما وشاخ جريدك، ده انت لسه ماسحه الشقه بيدك. عجزتي فجأة، ده احنا كل جمعة نبوس ايديكي عشان نوضب شقتك وتقولي لا. عجزتي فجأة ومالك بيضيتي ليه؟ لك حتى بودرة، مش كنتي زي ياما سمرة؟ الدكاترة مش بيقولوا حاجة بينا، وأنا قلبي متوغوش وحاسس إن أمي فيها إنا. ما لو ما فيهاش شي نقلق عليه، حجزوها ليه؟ رسمت الضحكة بزيادة، رسمت الضحكة على وشي وبزيادة، دخلت عليها عرفاني أنا الكذاب كالعادة. مين يكفشني غير أمي؟ مين يكفشني غير أمي اللي خبزاني وعجناني وخلع بيدها أسناني؟ فعرفت بس من صوتي إنها شهادة، وشهدت يجي ميت مرة. ساعتها كل إحساس اللي كان مكبوت طلع برا، وهاجت ذكريات عبت عيني دموع، وإحساس الطريق اللي ملهش رجوع حاولت أخدعها واستهبل. بقالك عمري بتمثل وهي معيشاك في الدور، وصدقت انها بتتخم. يا راجل خلي عندك دم، دي حافظة عينيك وتقطيعك وتهتهتك وألاعيبك، مش هاين عليك الويل. عايزها منين تجيب لك حيل عشان ما يبنش في عينيها العذاب والهم؟ يا راجل خلي عندك دم، كانت بصالي في عينيها السنين بتفوت، وجوايا الكلام من كتره عدى سكوت. كان نفسي أقول ندمان، أقول خجلان، أقول لك إني يمايا بحبك حب مش معقول. ما عرفتش ساعتها، الحلق كان مكفول، لكن القلب كان مفروض على قلبك، وكان بيقول بحق حروف آيات الله اللي حافظها على يدك. ومن أيام ما كنت بعد على يدك وعلى عدك، وفرحة خدي يمايا وهو نايم على خدك، وقسما باللي قام حدي وقام حدك ما حبيت في الوجود قدك. جاي دلوقتي تتنغوج، جاي دلوقتي تتنغوج، بتستعجل في ساعة الموت وتتلهوج. ما بنحسش بقيمة الثانية، ما بنحسش بقيمة الثانية غير بعدين، وتسرقنا الحياة ما نفكش غير والموت مبكي العين. يا شاقة القلب ومسافرة، يا شاقة القلب ومسافرة، خابتني الغربة من حضنك سنين كافرة. نسيت نفسي أنا آسف، قالولي الغربة بتعلم دروس وحياة، وإن الغربة يمايا دي طوق ونجاح أتاريها حزام ناسف. أنا آسف، ما عدنا يما في الآخرة. هي الدنيا ايه يما؟ حقم نهتة ومعافرة؟ خلاص خلينا للآخرة، حتى تكوني محلوة وعليك العين، ووريك العيال يما بيقوم بت... هاد القصيدة هو على كل حال دار على أمه، وأنا كل ما نسمعها ما نفكرش أمي، نفكر الجزائر، بس كل الجزائر هي الأم، هي الأب، هي الأخ، الأخت، العمة، العم، الخالة، الخال. على كل حال ما عندي لا خال لا خالة، ما عندي لا عم لا عمة. أخويا عنده بابا عنده أخوه شهيد، ويما طفلة وحدها عندي أمها وبابا. هذه القصيدة أنا تمثل، هو على كل حال
أنا تمثل لي الجزائر، وإن شاء الله الجزائر تقعد وتولي بلوتو تولي كما كانت. إلى كل الجزائريين وللجزائر.